تريدون تعرفون ليش غايب وشنو السبب؟ بصراحة ما اعرف ابديها، بس قفصوا علي موبايلات وغبت عليكم. هاي يا ولد، شلونكم؟ ادري غايب عليكم، بس ان شاء الله راح اعوضكم بالايام القادمة. واللي اريد من عندكم لايك واشتراك. خلينا نبلش، يلا. كنت اهرب من ابويا ولقيت وحدة تصورني من بعيد، الله اللي يستر. يصير الما يصير، اعشقك حد. شت يا رجالة، بعدها النماذج ما تنقرض. انا يوميا اقعد فجري وادعي من ربي انه تنقرض هاي النماذج، وكلها تدعي وياي، حتى الشياطين تدعي انه تنقرض، فما تنقرض ابد. واللي اريده من عندكم ظلوا على محتواكم، واني الرابحان اللي انتقد بيكم. بس الصراحة هو متعوب على الحركة اللي شوف اللي سواها. المهم خلينا نروح نشوف لنا غير عطاء، قصدي غير واحد. شنو راح تسوين إذا كنت جاي تمشين بالشارع ولقيتيني قدامك وقلت بصوت هادئ: طالعة حلوة اليوم؟ شنو راح تسوين؟ يعني انا الى متى اظل انتقد بيهم واسوي واسولف وماكو نتيجه؟ يعني هسه هذا اخر الايام انتشر مقاطعه، واللي تقهرك انه اكو ناس تساعده وتسانده بنفس الوقت. هاي شوف الى اذا اكو مقطع الاخ انه بيها فكرة او اكو نظره بالموضوع، خلينا نشوف. شنو راح تسوين إذا أنا كنت أبو التوصيل ودقيت الباب عليك وقلت بصوت هادئ: هاي الطلبية باسمك؟ شنو راح تسوين؟ الصراحة ما عنده أي محتوى اللي هو قاعد يقدمه، كله إنه يعض شفة. وش تسوين إذا أنت شفتيني؟ يعني أنا شو راح أسوي؟ إذا أنا بنية أكيد راح أتفل عليك. المهم أكو مثل يقول انطح ولا تنصحه، خلينا نشوف لنا غير مقطع. هلا ولون. حلو، متابعين صالون العنوان زيونه خدم ملعب الشعب مقابل عيال اسطنبول. شت يا رجالة، هذا مغير الماكينة كلها، بس الصراحة اكو شغلات إنه بلادية اصلا بي. بس خلينا نكمل، خلينا نشوف ايش عنده مشروع. هذا العرض اليوم الخميس ينتهي، وعروض على كل الاقسام، دومي لي. بس انت من اشرت عليها، يعني شنو معناته؟ قاعد تسوون اغراءات لو شنو؟ وش معناته انه العروضات كلها الخميس؟ هسه انا من احكي على هالنماذج واسوي الحالة يعني، بس استمر يا اخوان الاعزاء. ثاني شيء ايش راح يجينا واحد بالتعليقات: انت ليش تحكي على العالم وليش انت؟ يا اخي هم العالم يجبروك انه تحكي على الواحد. على العموم ان شاء الله ما راح اقطع عليكم، هاي اخر مرة راح اقول لكم اياها، ما راح اقطع عليكم. وان شاء الله اي شيء جديد راح انزل لكم، واي شيء ببالكم عيشنوني عليه وانا بالخدمة. المهم لا تنسون تطقونا بلايك واشتراك، واشوفكم من مقطع جديد، ومع السلامة. واقفين أنا وياك على إشارة المرور وإجت عيني بعينك وقلت لك بصوت هادئ: هلو بنيتي. اقول لك عليك يا خايس.